ولنرسم البهجة والفرحة قلوب أطفالنا بعيد الطفل من ربيع كول. أحلى هدية. أي headset موجودة قدامكم للصبيان والبنات بألوان مختلفة وأنواع مختلفة، بلوتوث وكيبل مع safety ball مثل ما شايفين. في منا أزرق، أخضر، زهر، أحمر، بس ب7 دولار. كل هيدا عند ربيع كول.